Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. صحة مولودكم، كل عام وانتم بخير في حياتكم مع والديكم et vos proches. انا اليوم حنبارطاجي معكم نهاري تاع المولود كيف جوزتو. الحاجة الاولى اللي درتها اني خرجت لل marché، شريت quelques trucs وما حبيتش نحيكم الصوت باش نشارك معكم هذوك الاجواء. voilà، هذه جاية ب 11 دولار. عندي هدايا في الدخلة تاع ال marché، يبيع كلش رخيص من 5000 وطلعي انتيا ودراهم شوية فات. après هنايا دزنا على مول التمر، ربي يحلي ياماتي وياماتكم. voilà، شرينا حاجة حلوة للسهره ديالنا. كلش كاين يا البنات، كلش يشهي وكلش يسخف. هنا كي دخلت للدار وريت لكم un petit peu كاع واش شريت. البنات، شكون يتفكر هاد الحلوة تاع بكري؟ هادي ماما اللي شريتها، شفتها مرة قعدت تقول لي الحلوة تاع بكري، حلوتنا تاع بكري هادي. وهنايا درت لهم طبسي للفال pour mon petit frère و mes petites sœurs. voilà، شوية فال puisque les enfants اللي يحبوا الحلاوي كيما على بالكم، donc شريت لهم un petit peu de tout هكايا يلقاو راحتهم. وهنايا البنات، هاد الطواجن الصغار عمرتهم بالتمر. هنا البنات كنت نغني وما في جايبه خبر، قلت لا غير نخليها معاكم، نبارطاجيها معاكم. وهنايا في هاد الاخرى يا البنات درت حلوة الترك. voilà، des petits trucs برك هكا للسهره. ماما للكوزينه باش ندير لهم الطمينه ديالي اللي كاع يحبوها. البنات اللي حبت الطمينه بمقادير مضبوطة، راني درتها لكم في la première vidéo sur ma chaîne، تلقاوها. وهنا ماما كانت دير في الرفيس القسنطيني، خرج لها يعني هايل ما شاء الله. اللي حبت تسيه البنات، اللي حبت كشما recette، تدخل القناة تاع ماما كريمة ام البنات الخمسه، تلقاهم هاي بارطاجات معاكم كامل le menu تاع اليوم، وهاي تحط لكم في les recettes تاع طياب اللي حبت تدخل. هنا البنات وريت لكم الطمينه ديالي، خرجت لي هايلة طرية طرية تهبل ومعلكه. هنا البنات بدلت la déco. الطبسي الاول اللي درته لكم في la première vidéo درتو بالمكسرات tout ça، وهنا حبيت نديرو simple تاع بكري، درتو غير بالقرفه. ماما اللي قالت لي شبحيه لي هكايا كيما ريحه زمان. وهنايا ماما دارت لنا اطعام مرقه بيضاء وزبيب، هذا هي البنات روعه، واحد البنه magnifique. هنا وريت لكم المرقه ديالها، خرجت لها هايلة. وهنا الشربه، هنايا ريحه خلاص، ريحه رمضان، ريحه العراس، بنه خيالية. هذه هي البنات la recette، سيوها وانتوما مهنيات. وهنايا انا كنت ندير في قهوة حليب، قدرش نجوز نهاري بلا بيها. وهنا ماما كانت دير لكم في ال flan. شوفوا يا البنات le plat final، خرج كلش يشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا le dessert ديالها خرج روعه، سيوه وعينيكم مغمضين. وهنا يا البنات مور ما كملنا، انا رحت لبست وشبحت هكا شوية روحي وحطيت لهم السهره. voilà، حطيت هذيك الطمينه تاعي. شوفوا يا البنات، درتها جويها 4 هكاك، والعشيه قعدت هكاك بطراوتها، يعني خرجت هايلة، سيوها على ضمانتي. هنا حطيت لهم un petit peu de tout. وهنا فرغت لكم كويس تاي، c'est pour vous les filles، هكا pour partager la soirée avec moi. درت هنايا une pièce pour ma sœur، c'est son anniversaire، نقولها joyeux anniversaire، كل عام وانت معايا، وربي يخليك ليا وربي يخلي لي كامل دارنا ويخلي لكم كاع vos mamans et vos proches. انا مولفه نجوز المولود مع ماني، كان toujours تجي تجوزو معانا، هاد العام ما قدرتش تجي، donc نقول لك مولود مبارك ماني، والمولود بلا بيك صامت، puisque على بالي بلي حتشوف هاد la vidéo، والعام الجاي ان شاء الله تجوزيه معانا. ما كاش كيفاه، مولفه هي اللي تحني لي، donc اليوم ماما اللي دات بلاصتها. والعام الجاي ما تقولي لي والو، وزيد حنيت وبالزغاري، ان شاء الله يكون خير خير عليا وعليكم كامل. هنا ما حبيتش نحي لكم ال son باش تستمتعوا شوية بالاجواء. c'était magnifique، خصنا برك ماني هذا ما. هنا البنات لحقنا la fin de la vidéo ديالنا، ان شاء الله يكون خفيفة ظريفة عليكم، ان شاء الله نكون عجبتكم، وما تنساوش ديروا لي j'aime، abonnez et un commentaire.